أول بالنسبة للمجتمع المدني ما كان في تجاوب، لإنه هن بالنسبة لإلهم هلأ وقت إنه نكون عم نفرُز نحن في احتياجات أكتر بحاجة لإلها، مشان هيك نحن استخدمنا أفراد المجتمع، يعني مكّنّا وحفّزنا متطوعين من قلب المجتمع هن adolescents ويافعين ويافعات. نفس الجمعية ممكن تفرز نفايات صباحا، تأمن الأكل للنازحين الظهر، وتحمل معنفين المساء. هيدي هي باختصار قصة جمعية تابيتا اللي رح نخبركن عنها اليوم. ومعنا منسقة الحماية ومديرة المراكز المجتمعية بالجمعية روزي شرفان، ومسؤولة المنح بإكسبرتيز فرانس منال شيبان. روزي كيفك؟ منيحة، أنتِ منال. الحمد لله. رح بلش بروزي، ما إيه، تزعلي لا روزي. طبعًا. روزي، طبعًا الحدث اليوم عم نضوي على جمعيتكم ومن خلال تعاونكم مع شبكة 2. خبرينا عن هالتعاون، شو المشروع اللي نفذتوه معهم؟ أوكي. أول شي نحن كطبيطة جمعية محلية مسجّلين بوزارة الداخلية، وأكيد جمعية لا تبغي الربح، عندنا برامج متعددة ونفّذنا مع expertise France ب under شبكة 2 يعني project نفّذنا كذا مشروع بالتعاون معهم وبكذا مناطق، ضمن المراكز الخدمات الاجتماعية اللي نحن عنا إياها بالبترون وعلي والأشرفية نعم. بالتحديد. هن هول المناطق ال3 بتشتغلوا فيهم. هول بنشتغل فيون بس كمان عندنا فريق متنقّل مننفّذ لتنفيذ بعض برامج بمنطقة البقاع نعم. وبمنطقة عكار وبمنطقة الجنوب نعم، كمان. شو يعني المشاريع اللي بتشتغلوا عليها؟ شو نطاق شغلكم؟ أوكي. هلّأ نحن برامج إغاثة وتنمية بذات الوقت. بتستهدف كل الجنسيات من دون أي تمييز، كل الفئات بغض النظر عن الجنس، العرق والأديان. وبرامجنا بتطال كل الفئات العمرية، فتيان، فتيات، نساء متل شو ورجال بس بتعني؟ مسنّين. بالتحديد من ناحية البرامج التنمية أكتر، عندنا برامج مجتمعية واحدة منّن نفّذناها مع expertise اللي هي France شو؟ يلّي هي إدارة النفايات الصلبة. كمان عندنا برامج تنموية بتستهدف إنه تمكّن النساء والفتيات اللي هن أكثر عرضة للخطر والمُعرّضين للعنف القائم على النوع الاجتماعي. بننمّي لهم قدراتهم ضمن برامج تدريبية، ضمن تعزيز للقدرات والمهارات الحياتية اللي عندهم نعم. إياها. رح أوقف عند موضوع يعني فرز النفايات. كيف اهتميتوا بهالمشروع؟ شو علاقته ببقية الأنشطة اللي بيقوموا فيها؟ هلأ هيدا المشروع هو كان وحده مش مرتبط بأنشطة تانية، كانت مدته سنة، كان عم يتنفّذ بمناطق الغرب تبع بلديات علي اتحاد بلديات علي. يعني خلال هيدا المشروع كان إله impact مش بس على البيئة يعني، كان كمان إله أثر اجتماعي، اقتصادي، خلقوا فرص عمل، قدموا فيه awareness session تقريبًا 50 جلسة، شاركوا فيها كمان كل السكان يعني المجتمع المدني بكل هيدول البلديات، كمان صاروا هن شريك بالفرز وبهيدا المشروع. نعم، كنتوا تقريبًا 10 بلدات ما هيك؟ 12. 12 12. بلدية نعم. ضمن اتحاد الغرب الأعلى نعم. والشحار. وكان عندكم ناس عم تشتغل كموظفة أو كعاملة بهيدا المشروع اللي هو فرز النفايات بهالبلدات 100% ال12، يعني إحنا وبنفس الوقت كنا هن عم يعملوا جلسات توعية لأهمية الفرز صح. للسكان وللطلاب وللمدارس. 100%. اشتغلتوا سنة وهلأ واقف المشروع أو رجع كفّى؟ هلأ نحن بالexit strategy تبع المشروع عملنا متل اجتماع تنسيقي مع كل البلديات، وكلّن عبّروا عن
استعدادٌ إنه يكفّوا أكيد ضمن إمم. الموارد المحدودة اللي هن عندُن إياها، بس أكيد إنه عم بيكفّوا. والبلدية فيها تكفّي بإمكانياتها الذاتية؟ بموارد كتير محدودة، نعم. يعني إذا بدّك نحن المشروع ساعدٌن بالأول بس ومكّناهن وخلقنا هالوعي البيئي عند المجتمع المدني، وأكيد واجباتٌ هن إنه يكونوا عم بيكفّوا لإنه الجمعيات يعني ما فيها تكون عندها مشاريع طويلة الأمد وتشتغل محل البلدية البلديات أكيد. طَب شو الوعي، يعني كيف حسّيتوا إنه فرقت بهالمجتمعات؟ 100%. هلأ الفكرة إنه بدايةً هو المشروع إجا كرَد على حاجة هي الاتحاد هو أطلقها، يعني نحن هن عرضوا علينا المشروع وحسّينا إنه يعني بيلايم أهداف شبكتنين. كان الهدف منّه إنه هو كان المشروع عم بيتنفّذ أصلًا من قِبَل البلديات وبسبب الشح بالتمويل يعني وهيك اضطروا لفترة معيّنة إنه يكونوا عم بيوقفوه، جينا نحن إنه رجعنا عزّزنا هالموارد اللي هي أصلًا موجودة بالبلديات. أكيد بالأول بالنسبة للمجتمع المدني ما كان في تجاوب، لإنه هن بالنسبة لإلهم إنه هلأ وقت إنه نكون عم نفرُز نحن في احتياجات أكتر بحاجة لإلها، مشان هيك نحن استخدمنا أفراد المجتمع، يعني مكّنا وحفّزنا متطوعين من قلب المجتمع هن adolescents ويافعين ويافعات، درّبناهن على أهمية فرز النفايات وكان لإنه هن من قلب المجتمع تقبّلون أكتر، يعني صاروا يحضروا جلسات التوعية معُن وبالفعل صار في تجاوب، يعني فرقت كتير من أول المشروع لآخر مشروع. بعدين في كان دراسة انعملت إنه من بعد هالنوع من المشاريع حتى كمية النفايات بتخف، لإنه العالم بتصير ببيتها مسؤولة أكتر بالتعاطي مع نفاياتها، 100% وعلمًا وهيدا إنه الفرز يعني شو من بيقولوا المصدر، بالمصدر. 100% من المصدر، والفكرة إنه خلال تنفيذ البرنامج صارت الأزمة، يعني أزمة الحرب بلبنان، فكان في حركة نزوح كتير كبيرة بالمنطقة، زادوا النفايات، اضطرينا إنه نعزّز عن جديد الدورات التدريبية نعم. وندخّلنا ضمن المراكز الإيواء يعني وهيك. واشتغلتوا كمان مع النازحين على مشاريع تانية، صح، على صحيح. مساعداتهم أو دعمهم أو 100% كمان بالشراكة مع Expertise France كان عنا برنامج مدته 3 أشهر، هو برنامج قصير المدى لأنه كان بيرد على حاجة الطوارئ اللي كانت على الأرض، كان الهدف منه تلبية الاحتياجات الأساسية للنازحين اللي لجأوا على مراكز الإيواء، من خلال تأمين حاجات أساسية لإلهم، حصص غذائية، حرامات، فرش، أدوات تنضيف وغيرٌ، بس بذات الوقت كان فيه شِق حماية. اتطرّقنا لبرامج دعم نفسي اجتماعي للأشخاص النازحين لإنه هن كانوا نعم. بوضع نفسي كتير بس صعب. مجال شغلكم شو واسع، يعني من النفايات لحماية الحماية صحيح، المُعَنّفين، 100% في صحيح. شي مشترك بيناتن؟ هلأ هي الحماية إذا بدّك بتكون mainstreamed عادةً بكل نعم. البرامج، يعني شو ما كان نوع القطاع اللي عم نشتغل فيه، نعم. على طول بيكون في شِق حماية نحن نعم. منتدخّل من نعم، خلاله. ما أنا عم لاحظ يعني بعدة مشاريع بExpertise France دايمًا في هيدي القدرة على إنه المشروع يتحوّل حسب الظرف، إذا كان حالة طوارئ أو مش حالة مضبوط. طوارئ، عم قصد أو عم بتسائب؟ هلأ نحن بالأول المشروع كيف مقسّم هو عنده 3 components أول مشروع حكيت عنّه روزي يلّي لمدة سنة، هو من المشاريع التنموية لتخفيف الهشاشة بالمجتمع، بس بتعرف من الوضع عندنا بالبلد، فوقت يصير حيالّا emergency ويكون الوضع بيتطلّب إنه تدخُّل أكبر متل قصة النازحين، مشان هيك كمان كنّا نخلق component صغير نقدر نلبّي فيه الحاجات الطارئة للي عم يصيروا بالمجتمع. لحتّى تقدر تلبّي يعني الحاجات يلّي هن بحاجة لإلها بظِل غياب مساعدات تانية. بدي أشكركن، في شي بتحبّي تزيديه؟ لأ ميرسي لإلك. ميرسي لإلك. يعطيكم العافية. Thank you. Thank you.